السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة بي ان مات. هذا الفيديو غادي يكون الجزء الثاني ديال الفيديو الاول اللي درنا على لي لوا دو كومبوزيسيون انتر، على قوانين التركيب الداخلي بالنسبه لتلاميذ السنه الثانيه علوم رياضيه، السنه الثانيه باك علوم رياضيه عربيه وفرنسيه. اذا هذا الفيديو هذا غادي نحاول من خلاله انني نتكلم على التشاكل او لومومورفيزم، واللي هو مهم جدا باش اننا نتطرقوا عليه قبل ما ندخلوا لي ستركتور الجبريك. الوغ اول حاجه غادي نتكلم عليها بالنسبه لومومورفيزم شنو هو. كيتسمى هومورفيزم باللغه الفرنسيه، كيتسمى باللغه العربيه تشاكل. بالفرنسيه كنقول ليه حتى مورفيزم، يعني سامبلومون نقدروا نقولوا مورفيزم. شنو هو مورفيزم؟ باش نقدروا نعرفوه كنحتاجوا لجوج ديال المجموعات اللي كنزودوهم بجوج ديال القوانين ديال التركيب الداخلي. او غادي نعطيوها اطوال، واحد المجموعه اخرى اللي هي المجموعه اف غادي نعطيوها واحد الالوان نسميوها تي. الا خدينا واحد لابليكاسيون اف اللي كتمشي لنا من او نحو تي، كتضرب لنا كل اكس واحد العنصر من اف اللي هو y. هذه ابليكاسيون بيان سور غادي نعتبر اف ابليكاسيون، وفي نفس الوقت كتحقق ليها الخاصيه اللي هي مهمه جدا، واللي هي لكل اكس و y ينتميان للمجموعه او كيكون عندي اف ديال اكس مجمع y يساوي اف ديال اكس تي اف ديال y. اذا الا عندي واحد لابليكاسيون، واحد التطبيق ما بين جوج ديال المجموعات مزودتين بقانونين تركيب داخليين، بحيث تكون بطبيعه الحال التطبيق وتكون كتحقق هذه الخاصيه هذه، يعني لكل اكس y ينتمي الى المجموعه مجموعه الانطلاق، تكون عندي اف ديال اكس اطوال y كتساوي اف ديال اكس تي اف ديال y. هنا في هذه الحاله هذا كيتسمى تشاكل، كنسميوه تشاكل او لا بالفرنسيه كنقولوا ليه هومورفيزم او لا مورفيزم كما قلنا في البدايه ديال الفيديو. بالنسبه لهاد اللومومورفيزم او التشاكل، المثال اللي ممكن نعطيو دائما ملي كنحاولوا نشرحوا الدرس كنحاولوا نعطيو امثله اللي كتكون بسيطه. ملي غادي ندخلوا بطبيعه الحال للتمارين وكذا غادي نقدروا نتعرضوا للامثله اللي هي بلي كومبليكي، ولكن بطبيعه الحال باش نبغي نفهم واحد الدرس راه ضروري نعطيو امثله اللي هي تكون بسيطه. غادي نتكلم بشكل بسيط على واحد لابليكاسيون نسميها مثلا اش. هاد لابليكاسيون غادي تمشي من ار بلس ايطوال. هاد ار بلس ايطوال غادي نعطيها لا لوا ديال لا مولتيبليكاسيون ديال الضرب، وغادي نمشيو حتى ل r، وهاد r غادي نعطيها لا لوا ديال الجمع. هاد لا فونكسيون غتضرب لنا x h دو x اللي غادي يكون هو ln ديال x. كنربطو كل عنصر بالln ديالو، يعني حنا كنتكلموا على الln، يعني لا فونكسيون h ولا هاد لابليكاسيون h هي الln. ابليكاسيون علاش؟ لان ابليكي على كاع لونسومبل ديال الديبار، لان الدومين ديفينيسيون ديالها هو r بلس ايطوال، وحنا خدامين اصلا في r بلس ايطوال، اذا هنا الln راه ابليكاسيون ماشي فونكسيون. دونك كتحقق لنا كذلك واحد الخاصيه اللي كنعرفوها كاملين، كو سوا x y appartenant r بلس ايطوال، عندنا ln ديال x فوا y راه كيساوي ln ديال x بلس ln ديال y. بيان سور الا بغينا نكتبوها بهاد لونطاسيون اللي درنا تحت اش، راه عندنا اش ديال x فوا y كتساوي اش ديال x بلس اش ديال y. شنو معنات هادشي؟ معنات هادشي بانه هنايا الالان راه عباره على هومومورفيزم. الالان تشاكل من ار بلس نجمه مزوده بالضرب نحو ار مزوده بالجمع، هذا الالان. اذا هذا مثال عرفنا شنو هو التشاكل ولا الهومومورفيزم. عطينا مثال بسيط ديال الهومومورفيزم. شنو هو الهومومورفيزم بصفه عامه؟ هو كل تطبيق يبدا من واحد المجموعه مزوده بقانون تركيب داخلي، وكيمشي لمجموعه الوصول ديالو هي مجموعه ديال كذلك مجموعه مزوده بقانون تركيب داخلي اخر، حنا سمينا هذا اطوال. المجموعه ديال الوصول سمينا القانون ديالها تي. وما يكفيش انه يكون تطبيق، خصو يحقق لنا كذلك لكل اكس y ينتمي الى او اف ديال اكس اطوال y. هنا كنستعنوا بالقانون ديال المجموعه الاولى، اف ديال تركيب من صوره تركيب عنصرين من او تساوي تركيب عنصرين من المجموعه اف دو. حنا دائما ملي كنتكلم على الهومومورفيزم راه غنبدا نتكلم على المجموعه اف دو. طبعا يبان مزيان واخا حنا خدامين في اف، راه غنبداو نتكلموا على المجموعه اف دو، لان الهومومورفيزم ما عندوش علاقه مع اف كلها، عنده علاقه غير مع لي زاليمون اللي كاينين في اف دو، في لونسومبل اف دو. اف دو راه دائما اون جينيرال تيكون انكلو في اف. متى كتكون عندنا هاد ليغاليتي هادي، متى كيكون عندنا اف دو كيساوي اف، ملي كتكون عندنا هاد لابليكاسيون اف كتكون سورجيكتيف.
يعني ديك الساعه كيكونوا جميع العناصر عندهم على الاقل واحد لونتيسيدون، جميع العناصر في اف عندهم على الاقل واحد السابق. بالتالي هنا كنوليو نتكلموا على اف دو او كتساوي اف. اما في الحاله العاديه هومومورفيزم عادي ما عنده حتى شي خصائص، ماشي سيرجيكتيف ماشي بيجيكتيف ما حتى شي حاجه. هنا فقط تيكون عندك بان اف دو او كتكون ضمن اف، وهذه الحاله العاديه. اذا كنتكلم دائما بالنسبه للهومومورفيزم كنتكلموا على اف دو او، ما كنتكلموش على اف كامل. في النهايه غادي نقدروا نعطيو حالات خاصه اللي امتى غادي نتكلموا على اف الى اخره. اذا بالنسبه للهومومورفيزم هذا هو التعريف ديالو. دائما في الرياضيات ما كنعرفوش شي حاجه غير هكاك، يعني بشكل اللي هو الياطوار، ما كنعطيو التعريف تاع شي حاجه الا ولا كان عندها واحد الضوء. كذلك بالنسبه للزومومورفيزم او التشكلات راه عندهم دور مهم جدا، كيبان في لي زيكزارسيس اللي كنخدموا بزاف الامور، كيبان الدور ديال هاد لي زومومورفيزم. دونك الدور ديالهم بالاساس فاش كيتجلى هو انه كاين لومورفيزم كينقل الخاصيات ديال هاد لا لوا هادي، كينقلها لهاد لا لوا دي. ولكن الا كنتي كتهضر على هومومورفيزم يعني هومومورفيزم هكا بهذا الشكل هذا بهاد لا ديفينيسيون بسيطه ديالو، راه كينقل لا لوا من ايطوال ديال في لونسومبل او كامل فيغ اف دو او في هاد لا لوا تي، ولكن في اف دو او ماشي في اف كامله. صافي. دونك غادي نمشيو بهادشي هذا بالتدريج، وغادي نبداو باول خاصيه اللي ممكن ننقلها لينا هاد الهومومورفيزم، هي الخاصيه ديال الاسوسياتيفيتي. سبق لنا المره اللي فاتت شفنا التعريف ديال واحد لا لوا ال سي اي اسوسياتيف. دابا غادي نشوفوا كيفاش ممكن انه واحد الهومومورفيزم ينقل لنا هذيك الاسوسياتيفيتي ولا الخاصيه ديال الجميعيه، كينقلها لنا من لا لوا نجمع حتى لا لوا تي. حسب ما قلنا اذا كانت عندنا لا لوا ايطوال associative sur E, ceci implique بأن لا لوا T غادي تكون حتى هي associative. كينوض دابا مزيان معايا هنايا، غتكون associative غير sur F de E. راه كتكلم فقط على العناصر ديال F de E، لأنه ملي كيكون عندك غير هومومورفيزم، حنا دابا كنتكلموا على هومومورفيزم، ما كنتكلموش على لي كا بارتيكولير، ما كنتكلموش على الحالات الخاصه. بحال عاديه هومومورفيزم ابليكاسيون تيل كي فيريفي هذيك لا ديفينيسيون اللي حطينا ولا هذيك لا بروبوزيسيون اللي حطينا، راه كتحق لنا فقط انه الا كان ايطوال اسوسياتيف سور او راه كينقل هذيك الاسوسياتيفيتي ديالو لا لوا تي، ولكن غير بوغ لي زيليمون ديال اف دو او. لي زوطخ اليمون ما عندوش بهم علاقه، لانه الا اعتبرتي عندك لونسومبل دو ديبار هو هذا او لونسومبل دو ديبار بحال هكا، وعندك هاد لابليكاسيون اللي هي الهومومورفيزم اف، وعندك لونسومبل داريفي اللي هو اف. فهاد لونسومبل داريفي عندك لي زيليمون هنا اللي كاينين بالنسبه لونسومبل دو ديبار المجموعه ديال الانطلاق، لي زيليمون اللي كاينين هنا كلهم راه ils sont infectés بهاد لا لوا ايطوال، باسكو حتى هي سون ابليكاسيون. دونك اي دو زيليمون خرجتهم من هنا الا راه انه ممكن انه يكون بيناتهم هذيك ممكن تكومبوزيهم تركبهم بهاد لا لوا ايطوال. ولكن بالنسبه لهنايا ملي غادي ندوزو هنايا هاد لي زيليمون هادو اللي هنايا تقدر تلقى لهم فقط ليماج ديالهم غير في اف دو او. دونك كتكلم حتى غير على لونسومبل اف دو او. فوالا. اذا هاد لابليكاسيون ولا هاد الهومومورفيزم اف فاش كيتحكم في لونسومبل دو ديبار، لانه الي ابليكي على كاع لونسومبل دو ديبار كامل، وكيتحكم في هاد لي زيليمون اللي كاينين في اف دو او. دونك هو ملي غادي ينقل لك هذيك لا بروبريتي ديال لاسوسياتيفيتي ولا الخاصيه ديال الجمعيه، غينقلها لك من هاد لونسومبل او فيغ فين غير هاد لي زيليمون ديال اف دو او. صافي. دونك هاد لا لوا تي، هاد لا لوا ايطوال غتعطي لا بروبريتي ديال لاسوسياتيفيتي لا لوا تي بوغ هاد لي زيليمون ديال اف دو او. دونك غادي تكون هذيك لاسوسياتيفيتي متحققه غير بالنسبه لي زيليمون ديال اف دو او، اما لي زيليمون اللي خارجين اللي ما عندهمش دي زونتيسيدون بهاد اف راه ما كنتكلموش عليهم. صافي. اذا دائما هاد القضيه خصنا نردو لها مزيان، لانه كاين اللي اون فوا كيسمع بانه عنده هومومورفيزم اون فوا تيقول لك هاد لا لوا ايطوال راه اسوسياتيف، دونك صافي دير بان تي اسوسياتيف سور اف كلها، هو سكيي با جوست. كتكون لا لوا تي اسوسياتيف غير سور اف دو او، لان الهومومورفيزم كينقل لا لوا من او فيغ لونسومبل دي زيماج ديال او فقط، لانه كيتحكم غير في لونسومبل دو ديبار وفي لونسومبل ديال لي زيماج اللي عنده اللي هي لونسومبل اف دو. اما هاد لي زوط هادو اللي ما عندهمش اونتيسيدون بهاد اف هذا ما تنتكلموش عليهم، ما كاينينش. امتى نقدروا نتكلموا عليهم؟ ملي غادي تكون هاد اف هادي تكون سيرجيكتيف، ديك الساعه كيولي تطابق ما بين اف وما بين اف دو او. دونك ديك الساعه ممكن انك تتكلم على ان لا لوا كتنقل لا بروبريتي ديالها من او فيغ اف كامل. صافي. دونك لا رومارك هادي مهمه بزاف، لان كيوقعوا فيها اخطاء في لي زيكزارسيس وكذا. دونك هادشي علاش كنقولوا بانه دائما خصنا نكونوا نفهموه مزيان من العمق ديالو، ماشي فقط غير بشكل سطحي. دونك هنايا عندنا هاد لامبليكاسيون هادي، الا كانت لا لوا ايطوال اسوسياتيف سور او راه كتعطينا بان حتى هي كتكون اسوسياتيف سور اف دو او. دونك غادي نحاولوا اننا نبرهنوا على القضيه هادي باننا غادي ناخذوا ثلاثه ديال لي زيليمون من اف دو او، ثلاثه العناصر من اف دو او، وغادي نحاولوا نبينوا لاسوسياتيفيتي بشكل عادي كما درنا في الفيديو الاولاني ديال لي زي سي. دونك هنا غادي ناخذ ثلاثه ديال لي زيليمون، ناخذ مثلا يو ونسميهم مثلا ا بي
سي. هادو دي زيليمون غادي ناخدهم من لونسومبل اف دو او. دونك الا خديتيهم من لونسومبل اف دو او، دونك ça veut dire بانه راه il va exister 3 éléments x, y, z appartenant حتى هما ل e tel que h. بيسكو هاد او بي سي كينتميو لنا الاف دو او، شنو اللي خلاهم يكون تينتميو لاف دو او؟ راه كاينين دي زيليمون اكس و ايغريك و زد كينتميو ل او، بحيث ليماج ديالهم عطاتنا هاد دي زيليمون هادو. دونك اف دو اكس عطاتك ا، و اف دو ايغريك عطاتك بي، و اف ديال زد عطاتك سي. صافي. دونك هنا دابا غادي نخدم بهاد ا و بي و سي، لانني خدام دابا في اف دو او، بغيت نبين لاسوسياتيفيتي ديال هاد لا لوا هادي في اف دو او اون يوتيليزون هاد الاطوال هذا. هنا كيبان لك بانه ما يمكنلكش تهضر على اف كامله، حتى من ناحيه لا ريداكسيون ديال لا ريبونس ما يمكنلكش تهضر على اف كلها، اللي تهضر فقط على لونسومبل اف دو او. دونك غادي ندير هنايا ا تي بي تي سي. صافي. وغادي نحاول نبين بانه هاد لي بارونتيز هادي ممكن انهم ينتقلوا، بمعنى انهم ما عندهمش دور. هنا هي الخاصيه ديال التجميعيه، ان الاقواس ما كيكونش عندهم اهميه. وغادي ندير هكا. هاد ا بطبيعه الحال ممكن انني نعوضها ب اف دو اكس تي اللي هي لا لوا اللي عندي، بي ممكن نعوضها بلا فالور ديالها اللي هي اف دو ايغريك تي، و سي حتى هي ممكن نعوضها ب اف دو زد. هنا علاش درت هكا؟ باش نقدر انني ندخل لا ديفينيسيون ديال لومومورفيزم، حتى ندخل التعريف ديال لومومورفيزم. غنجي دابا هنا غادي نطبق التعريف ديال لومومورفيزم. عندك اف دو اكس تي، وهنا اش كيقول لك التعريف ديال لومومورفيزم؟ بان اف دو ايغريك تي اف دو زد شنو كيساوي اف دو ايغريك ايطوال زد. شنو اللي عندي دابا ثاني هنايا؟ ولا عندي تركيب ديال عنصرين من اف دو او اون يوتيليزون هاد لوا هادي تي. ثاني نفس الطريقه باستعمال التعريف ديال لومومورفيزم غادي تلقى بانه عندك اش، عندك اف ديال اكس ايطوال ايغريك ايطوال زد. هنا فين غادي تبان لك لامبليكاسيون، بيسكو هاد لا لوا هادي اللي عندك اللي خدام بها داخل اللي هي لا لوا اللي كاينه في او هادي اللي اسوسياتيف. دونك صافي بانه في وسط هاد لي بارونتيز هادو ممكن انني نخدم لاسوسياتيفيتي ديال لا لوا ايطوال. دونك غادي ندير هي اف ديال اكس، غادي ندير البارونتيز هنا ايطوال ايغريك ايطوال زد. وغادي نعاود عاوتاني نرجع لا ديفينيسيون ديالاش، لا ديفينيسيون عاوتاني ديال لومومورفيزم. هنا عندي ان اليمون من او، وحتى هذا اليمون من او. صافي. هذا اليمون من او حتى هذا اليمون من او، بيناتهم ايطوال، وعندي ليماج بهاد لابليكاسيون بهاد لومومورفيزم اف. دونك دابخي لا ديفينيسيون غادي تكون عندي عاوتاني اف ديال اكس ايطوال ايغريك تي اف دو زد. لا ميم شوز غادي نعاود نابليكي عاوتاني هنا لا ديفينيسيون ديال لومومورفيزم. غتعطيني اف ديال اكس تي اف ديال ايغريك تي اف ديال زد. شنو بان لك؟ بان لك بانه عندك لاسوسياتيفيتي، لان هذه ممكن تردها على شكل ا تي بي تي سي. فوالا. دونك لي بارونتيز هما كيبان لنا بانه كان ممكن اننا نغيرو. دونك هنا فوالا بدينا ب ا تي بي تي سي. فوالا. دونك كانوا عندنا لي بارونتيز هنايا، وقدرنا اننا نحولهم هنا. صافي بانه عندنا لاسوسياتيفيتي. دونك لا ديفينيسيون ديال لاسوسياتيفيتي راه كاينه، سكي فو دير بانه هاد لا لوا تي غادي تكون اسوسياتيف سور اف دو. دونك اللي فهمنا دابا من خلال هادشي هو انه لومومورفيزم او التشاكل ينقل خاصيه ديال الجميعيه من القانون نجمه على المجموعه او نحو القانون تي على المجموعه اف دو. بمعنى الا عندي فواحد ليكزيرسيس باش نحطك في السياق ديال واحد ليكزيرسيس، راه ممكن الا كنت عارف بان هاد لا لوا ايطوال اسوسياتيف سور او، ممكن من خلال هاد القضيه نستنتج بان لا لوا تي غتكون اسوسياتيف سور اف دو. الحاجه الثانيه اللي ممكن كذلك نتكلموا عليها هي لا كوميتاتيفيتي. كنعرفوا كذلك بانه من الخاصيات ديال القوانين ديال التركيب الداخلي هي لا كوميتاتيفيتي. دونك الا كانت لا لوا ايطوال كوميتاتيف sur l'ensemble E، هادشي امبليك. لاحظ معايا بانه ديما تنديرو غير امبليك صافي بانه عندنا واحد السونس واحد. ما يجيش واحد يقول لي بانه الا كانت لا لوا تي كوميتاتيف حتى هي غادي تعطيني بان لا لوا ايطوال كوميتاتيف سور او بواحد التشاكل اللي هو عادي، بواحد المورفيزم اللي هو عادي ما عندوش خاصيه ديال لا بيجيكسيون. راه ما يمكنش، وهادشي غنشرحو من بعد علاش. دونك كاين لا لوا ايطوال كوميتاتيف سور او كتعطينا بان لا لوا تي غادي تكون حتى هي كوميتاتيف sur f de e. دائما كنهضر على f de e لان حنا كنعطيو دابا في لوكا العادي اللي عندنا فقط غير واحد لومومورفيزم اللي هو يعني اومومورفيزم بلا ديفينيسيون سامبل ديالو، ماشي بيجيكتيف ماشي سوبجيكتيف ماشي حتى شي حاجه.
دونك تي كوميتاتيف سور اف دو او جاتنا منين؟ من ان اطوال كوميتاتيف سور. دونك غادي نحاولوا اننا نبينوها بنفس الطريقه اللي درنا قبيله. غادي نعاودو ناخدو دو زاليمون من هنا ا بي، غادي ناخدوهم من اف دو او. بطبيعه الحال هادشي كيعني اش؟ يعني بانه il existe x et y appartenant حتى هما ل e tel que شنو؟ tel que a غيكون تساوي f de x et b غيكون تساوي f de y. دونك غادي ندير a t b. شنو خاصني نلقى في الاخر؟ خاصني نلقى b t a، يعني نلقى بان لا لوا كوميوت، يعني كاينه لا كوميتاتيفيتي في لا لوا، كاينه التبادليه. دونك هنا a غادي ندير لها هي f ديال x t f ديال y ايكال. غادي ندير لا ديفينيسيون ديال لومومورفيزم، غتعطيني f ديال x ايطوال y ايكال، وكنعرف بان لا لوا اللي عندي ديال ايطوال هي لوا كوميتاتيف. دونك غادي تعطيني بانه f ديال y ايطوال x ايكال. وغادي نرجع تاني نطبق لا ديفينيسيون ديال لومومورفيزم اللي غادي تعطيني f دو y t f دو x، ونرجع نعوض تعطيني b t a. فوالا. دونك ا تي بي عطاتني بي تي ا، سكي فو دير بان لا لوا تي حتى هي لوا كوميتاتيف. دونك بالنسبه للومومورفيزم راه كيقدر ينقل ليا حتى لا كوميتاتيفيتي بالنسبه ل اونتر دو زونسومبل اللي هما هومومورف بيناتهم. دونك ايطوال كوميتاتيف سور او كيعطيني الحق نقول بان تي حتى هو غيكون كوميتاتيف سور لونسومبل اف دو او، يعني سور لونسومبل ديال لي زيماج ديال او، مجموعه الصور ديال او بهذا اللومومورفيزم اف. الحاجه اللي كتجي من بعد دابا شفنا بانه لومومورفيزم كينقل لنا لاسوسياتيفيتي من او ل اف دو او، شفنا بانه كينقل لنا لا كوميتاتيفيتي افيك لا ميم ميثود. دابا غادي نشوفوا العلاقه ديال اللومومورفيزم مع ليليمون نوتر، مع العنصر المحايد. بالنسبه لليليمون نوتر الى عندنا جوج ديال لي زونسومبل او ايطوال وعندنا اف تي. دونك قلنا بانه كنتكلموا فقط هنايا على اف دو او تي، على هذا لونسومبل هذا. لونسومبل هو علاش كنتكلموا حنايا لونسومبل اف دو او ميني بهذا تي هذا مزود بالقانون تي. هاد او هذا عنده مثلا واحد الاليمون نوتر هو او. سي كان عنده واحد الاليمون نوتر مثلا نسميوه او، ليماج ديالو غادي تكون هي اف دو او بيان سور. الوغ الا كان هاد او هو ليليمون نوتر ديال ايطوال في لونسومبل او، راه ليماج ديالته كتكون هي ليليمون نوتر ديال هاد لا لوا هادي في هاد لونسومبل اف دو او. في لونسومبل اف دو او كنركز دائما على هاد القضيه هادي لان عندي هومومورفيزم عادي، ماشي هومومورفيزم بيجيكتيف ولا هومومورفيزم سورجيكتيف. كنتكلموا فقط دابا على لونسومبل اف دو. دونك هنايا عندنا اف دو او، فوالا اف دو او غادي يكون هو ليليمون نوتر ديال هاد التي. كيفاش غنديروا لهاد القضيه هادي؟ غادي نحاولوا اننا نبرهنوا عليها، نبينوا بانه فعلا الا كان او هو ليليمون نوتر ديال او ايطوال، راه ليماج تاعته غتكون هي ليليمون نوتر ديال اف دو او تي. هنا غادي نحاولوا نبينوا بانه العنصر اف دو او هو العنصر المحايد ديال المجموعه اف دو او، ديال القانون تي في المجموعه اف دو او. لا يكفي اننا ناخذ واحد العنصر نسميوه مثلا يو كينتمي لاف دو او. العنصر هذا يعني كي ريبريزونتي ولا كيمثل جميع العناصر اللي كاينين في اف دو او. ملي كتقول لي يكون يو ينتمي الى اف دو او يعني كتكلم على جميع العناصر ديال اف دو او، كترمز لهم بهذا العنصر هذا اللي خديتي اللي هو العنصر. دونك غادي نديرو يو تي اف دو او. واحد معايا غير تعطيني بالنسبه لهاد او هذا بويسكي لابارتيان اف دو او، راه بطبيعه الحال كاين واحد اكس كينتمي للاو بحيث يكون هاد او هذا كيساوي اف دو اكس. شفناه في المره السابقه. دونك غادي تكون عندي اف ديال اكس تي اف ديال او. غادي نطبق التعريف ديال لومومورفيزم ولا ديال التشاكل. غادي يعطيني اف ديال اكس نجمه او. اكس نجمه او راه كتعرف انت بانه اكس ابارتيان لاو لونسومبل او هذا. لا لوا ايطواليه هذه اللي عندك هنا، و او هو قلنا ليليمون نوتر ديال هاد لا لوا هذه في هاد لونسومبل هذا. صافي بان هادشي اللي داخل راه ممكن يتكتب على شكل اكس. غادي دير اف ديال اكس لان هادشي هذا كيساوي اكس لان هذا هو ليليمون نوتر. وشنو هو اف دو اكس؟ راه هو ليليمون او. اذا شنو درنا؟ ركبنا او مع هاد ليليمون هذا على اليمين ولقينا بانه كيساوي لنا او. دونك بعدا مبدئيا هاد اف دو او راه غيكون اليمون نوتر ولا عنصر محايد على يمين العنصر او. غادي نمشي بنفس الطريقه على اليسار. غندير اف دو او تي او غتعطيني اف ديال او تي اف ديال اكس ايكال اف ديال او ايطوال اكس ايكال او ايطوال اكس. عاوتاني عندي نفس الطريقه غتعطيني اف ديال اكس اللي هي او.
دونك غادي نستنتج في الاخير بانه بالنسبه لهاد اف دو او هذا راه هو العنصر المحايد بالنسبه للمجموعه اف ديال او مزوده بالقانون تي. بالنسبه للزومومورفيزم كذلك نقدروا نتكلموا على العلاقه ديال التشكل او اللومومورفيزم مع العناصر العنصر المماثل او لا مع ليليمون سيميتريك ديال واحد ليليمون في او. دونك الا خدينا واحد ليليمون اكس ابارتونون لونسومبل او باش خدامين حنا ديما بنفس لا لوا، يعني لا لوا ايطوال غنعطيوها ل او ولا لوا تي غادي نخليوها في لونسومبل اف 2. دونك اكس غادي ناخذوه من او وغادي نعتبروا بانه اكس بريم هو سيميتريك ديال هاد اكس هذا بارابور لا لوا ايطوال سور او. راه مهم بزاف هاد ليكريتور هادي، واخا تيبان لك بانه هادشي هذا اللي كتكتب راه يقدر يكون كثير بزاف وهذا وكذا، ولكن هاد الدقه راه مهمه. ملي كتهضر على واحد ليليمون سيميتريك راه كتكلم على داك ليليمون سيميتريك ديالو بارابور لاش بارابور لا لوا فاش خدام انت، لانه هذا دابا راه سيميتريك هاد اكسبريم سيميتريك ديال اكس ولا مماثل ديال اكس راه غير بالنسبه لهاد لا لوا هادي. راه غيرنا هاد لا لوا ما تبقاش باقي علاقه بيناتهم، راه ميمكنش تقول هذا اكسبريم سيميتريك ديال اكس والسالب. تقدر توقع واحد الكونفونداسيون سورتو الا كنا حنا خدامين في واحد ليكزارسيس اللي فيه جوج ديال الوا ولا ثلاثه ديال الوا ولا راه تقدر توقع المشكل ديال يعني تخلطوا المفاهيم. دونك دائما السيميتريك ولا العنصر المماثل ديال واحد العنصر راه كيكون مرتبط بهذيك لا لوا فاش خدام انت وبهذاك لونسومبل فاش خدام انت. راه واخا نحتفظوا بنفس لا لوا نقدروا الا غيرنا هذا لونسومبل هذا ما يبقاش هذا اكسبريم مماثل ديال اكس الا غيرتي هذا لونسومبل فاش انت خدام. دونك دائما لونسومبل لا لوا بالنسبه لليليمون سيميتريك راه مهم، لانه هذا سيميتريك ديال هذا بارابور لهاد لا لوا هادي سور هاد لونسومبل هذا. سي اون شونج هاد لونسومبل هذا يقدر هاد اكس هذا ما يبقاش عنده كاع سيميتريك نهائيا، ما يبقاش كاع سيميتريزابل، ما يبقاش قابل للتماثل نهائيا. تقدر مثلا هاد لونسومبل هذا تاخذ مثلا لونسومبل او تحيد منه انت هاد اكسبريم هذا، واش هاد اكس هذا غادي يبقى عنده مازال مماثل؟ ما يبقاش عنده مماثل الا هضرتي على هاد لا ايطوال سور او بريفي دو اكسبريم. متفقين؟ دونك دائما لا لوا اللي كنتكلم عليها انا ليليمون سيميتريك اللي كنتكلم عليه كنربطو بلا لوا باش خدام انايا، وكنربطو كذلك باش بلونسومبل فاش خدامين، لانه ممكن هاد اكسبريم هذا كما قلنا ما يبقاش اليمون سيميتريك ديال اكس الا غيرتي لا لوا او الا غيرتي هاد لونسومبل هذا. دونك هادشي مزيان باش نقدروا نفهموا الامور ديال بشكل اللي هو متعمق ماشي بشكل سطحي. دونك حنا اللي مهم عندنا دابا هنايا قلنا هما العلاقه ديال اللومومورفيزم ولا ديال التشاكل مع لو فيت انه اكسبريم سيميتريك ديال اكس. دونك الا خدينا هاد اكس هذا عنده واحد ليماج بهذيك اللومومورفيزم بيان سور، لان ابليكاسيون غادي تكون عنده واحد ليماج اللي هي اف دو اكس، وهذا حتى هو عنده واحد ليماج اللي هي اف دو اكس بريم. الوغ كيف ما اكس بريم غادي يكون هو السيميتريك ديال اكس، حتى اف دو اكس بريم غادي يكون سيميتريك ديال اف دو اكس. اذا الا كان عندي اكس سيميتريك ليماج تاعته حتى هي كتكون اكس سيميتريزابل يعني قابل للتماثل، حتى ليماج تاعته حتى هي كتكون قابله للتماثل. الا كان المماثل ديالو هو اكس بريم، المماثل ديال ليماج تاعو هو ليماج ديال هذا المماثل هذا. شفتوا العلاقه كيفاش دايره؟ غير لا لوا اللي غادي تغير. دونك اف دو اكس بريم غتكون سيميتريك دو اف دو اكس بارابور لاج بارابور على لوا تي سور اف دو تي. نتكلم دائما على اف دو sur f de e. Donc غادي يكون عندنا f de x prime symétrique de f de x par rapport à t sur f de e. سي بون. غادي نحاول دابا نبرهنوا على هذه القضيه هذه باش تقدر تبرهن على انه f de x prime هو سيميتريك ديال f de x par rapport à la loi t. il suffit ان لا كومبوزيسيون ديالهم تعطينا ليليمون نوتر اللي هو f de e. دونك غادي نديرو لا كومبوزيسيون ديالهم، غادي نديرو f ديال x، غادي نديرو لا كومبوزيسيون ب t بيان سور لان خدامين في لا لوا t. دونك غادي نديرو f de x t f de x prime راه باينه. غادي ندير هنايا لا ديفينيسيون ديال لومومورفيزم غتعطيني f ديال x ايطوال x بريم بيان سور بيسكو هادو سيميتريك بيناتهم x ايطوال x بريم غادي يعطيني e. دونك غتعطيني f ديال e لان هذا راه هو e. صافي. دونك لا كومبوزيسيون ديال هادو بلا لوا تاع عطاتني ليليمون نوتر. نفس الطريقه الا درتيها اغوش راه نفس الطريقه f de x بريم t f de x غادي تعطيك f de x بريم ايطوال x اللي هي f ديال e، لان هذا كيساوي e حتى هو. دونك صافي غير بانه لو فيت انه يكون x بريم هو السيميتريك ديال x راه كيعطيك بان f دو x بريم هي السيميتريك ديال f دو x. دونك كتبقى ديك لا ريلاسيون حتى ملي كنتقلوا لونسومبل ديال لي زيماج، ملي كنتقلوا من المجموعه او للمجموعه f دو e كتبقى ديك العلاقه ما بين x و x بريم. كيف ما كيكون x و x بريم متماثلين في لونسومبل دو ديبار، لي زيماج ديالهم تيكونوا متماثلين في لونسومبل ديال لاريفي.
اذا هنا تكلمنا على واحد المجموعه ديال الخصائص ديال اللومورفيزم، الحوايج اللي غادي يكونوا مهمين بزاف بالنسبه لما هو قادم، سورتو بالنسبه للدرس ديال الستركتور الجبريك البنيات الجبريه. قبل حاجه مهمه اللي خصني نشير ليها، لانه من البدايه ديال الفيديو انا كنشير دائما انه كنركز على مساله انه ملي كيكون عندنا انومورفيزم ولا تشاكل كنتكلموا فقط على لونسومبل اف 2، لان قلنا بانه هذاك التشاكل فقط كينتقل من لونسومبل او حتى العناصر ديال المجموعه اف 2 او هي اللي ممكن اننا نتكلموا عليها، هي اللي كتنتقل لها الخاصيات سواء لاسوسياتيفيتي ولا لا كوميتاتيفيتي، وهي اللي عندها علاقه مع ليليمون سيميتريك ولا مع ليليمون نوتر الى اخره كما شفنا في هذا الفيديو هذا. اللي بغيت نشير ليه هو انه في حاله اذا كان عندي واحد لومومورفيزم اف، هذا اومومورفيزم يعني غادي من او اتوال فيغ اف دي. اذا كان هذا اللومومورفيزم هذا سورجيكتيف دونك الا كان لومومورفيزم سورجيكتيف في هذه الحاله راكم عارفين بانه كتولي عندنا اف دو او كتساوي اف. علاش؟ لان كاع لي زيليمون ديال اف كاملهم تيكونوا عندهم دي زونتيسيدون بهذيك لابليكاسيون اف، كلهم تيكون عندهم دي زونتيسيدون، كلهم تيكون عندهم سوابق. اذا كتولي المجموعه اف كتساوي اف دو او، جميع العناصر ديال اف كلهم تيوليو عباره عن صور بهذا اللومومورفيزم اف، بهذا التشاكل اف. اذا ملي كتكون سورجيكتيف هنا ديك الساعه ممكن انك تقول بانه الا كانت لا لوا ايطوال اسوسياتيف في او راه غادي تكون اسوسياتيف في تي، غتكون اسوسياتيف في اف. الا كانت هذه كوميتاتيف في او راه حتى هي غتكون كوميتاتيف في اف. الا كان او هو ليليمون نوتر ديال هاد لا لوا هذه في هاد لونسومبل او، راه اف دو او غادي يكون هو ليليمون نوتر ديال هاد لا لوا تي في لونسومبل اف كامل دابا، لان عندك سورجيكتيف. وإلا كان عندك ليليمون سيميتريك اكس، ليليمون سيميتريك ديالو هو اكس بريم هنا، دونك ليليمون سيميتريك ديال اف دو اكس هو اف دو اكس بريم سور توت هاد لونسومبل هذا اف. دونك كتولي كتنتقل من انك كتكلم على اف دو او كتولي كتكلم على اف كلها. هادشي في حاله الا كان عندك واحد لومومورفيزم سورجيكتيف. نزيدو دابا اكثر الا ولا عندك ان لومومورفيزم بيجيكتيف، يعني بيجيكتيف. ملي كيكون عندي ان هومومورفيزم بيجيكتيف كيولي كيتسمى ايزومورفيزم، كنسميوه ايزومورفيزم. كيبان من الاسم ديالها ايزو صافي دير بانه سي لا ميم شوز. دونك ايزومورفيزم كيضمن لك انه كتولي عندك هذا لونسومبل بحال قلتي هو هذا، كتولي عندهم نفس لا ستركتور نفس كلشي. صافي دير بانه ديك الساعه كيولي عندنا ليكيفالونس، كيولي بانه الا كانت هذه اسوسياتيف حتى هذه اسوسياتيف، ولا كانت هذه اسوسياتيف حتى هذه كتكون اسوسياتيف. تما ما تيبقاش عندنا الا ابليكاسيون، لان لاحظتوا قبيله في لاسوسياتيفيتي ولا في لا كوميتاتيفيتي كنا كنتكلموا فقط على اش، ولا حتى في ليليمون نوتر ولا ليليمون سيميتريك ولا اي حاجه كنا كنتكلموا على واحد لو سونس واحد، لان كنتكلموا على اومومورفيزم. دونك كنتكلم على لي بروبريتي كنتقلوا من هنا لهنا فقط. ولكن ملي كيولي عندك ايزومورفيزم كتولي العمليه فيها لا لي لو روتور. علاش؟ لانه ليزومورفيزم كيتبنى لك واحد لوطخ ايزومورفيزم اللي غادي يكون هو اف موان 1. اف موان 1 حتى هو هذيك لابليكاسيون اللي غادي تكون يعني هي لابليكاسيون ريسيبروك ديال هاد اف هادي، يعني التطبيق العكسي ديال هذا غادي يولي حتى هو كيدير نفس العمليه اللي كيدير هذا، يعني حتى هو كينقل لك لي بروبريتي ديال تي وكيجيبهم لك الاطوال. هنا كنوليو كنقولوا بانه هاد لي دو زونسومبل كيتسموا ايزومورف. قبيله قلنا كيتسموا اومومورف الا كان بيناتهم، يعني كيتسموا بالعربيه متشاكلتين الا كان بيناتهم فقط تشاكل. ولكن الا كان بيناتهم واحد ليزومورفيزم يعني واحد التشاكل تقابلي كنسميوهم ايزومورف. تيقولوا ايزومورف بيناتهم يعني عندهم نفس لا ستركتور نفس لي بروبريتي. هاد لا لوا اللي هنا عندهم نفس لي بروبريتي ديال هاد لا لوا اللي هنا اللي هو لا لوا تي. طونجي كو في الحاله العاديه اللي كان عندك غير اومومورفيزم عادي راه يقدر يكون هذا اسوسياتيف مثلا، ولكن هذا ماشي اسوسياتيف لانه ما يمكنلكش تنقل البروبريتي ديال تي البروبريتي ديال الاطوال، لانه انت عندك اف كيمشي من او فيغ اف. دونك ما يمكنلكش تمشي في السونس انفيرس ديالو، يمكن لك تمشي في لي دو سونس الا كان عندك هومومورفيزم بيجيكتيف، يعني الا كان عندك ايزومورفيزم. في هذه الحاله راه كنقولوا بانه هاد او هاد اف كيتسموا ايزومورف بيناتهم، وكنوليو كنكتبوا او كنجيو لها بحال هكا ايزومورف مع اف. هذا هو اللي كيتسمى ايزومورف. يتقرا ايزومورف ا تنقولوا او اي ايزومورف ا اف كيتسموا ايزومورف بيناتهم. وي دونك هادو هما الحوايج اللي كنا بغينا نتكلموا عليهم بالنسبه للزومومورفيزم بصفه عامه التشكلات. درس مهم سواء بالنسبه للقوانين التركيب الداخلي او بالنسبه للتتمه ديالو اللي هي الدرس ديال ولا الفقره ديال ليزومورفيزم او التشكلات. مهم بزاف اننا نفهموه مزيان من البدايه ديالو، لانه الصعوبه فين كتكون في ليزيكزارسيس ملي ما كنكونوش فاهمين بالنسبه للبنيات الجبريه. الا ما كناش فاهمين الحوايج الاساسيه هذوك لي باز، الا ما كناش شادينهم مزيان تما تيوقعوا بزاف ديال لي بروبليم سواء في الفهم ولا في التطبيق ولا في التعامل مع التمارين ديال البنيات الجبريه ولا لي ستركتور الجبريه.
دونك غادي نحط لكم اللين ديال هذاك الفيديو الاولاني، الجزء الاول ديال هذا الفيديو هذا اللي تكلمنا فيه على القوانين ديال التركيب الداخلي في الوصف ديال هذا الفيديو هذا، وكذلك غادي نخليه في النهايه ديال هذا الفيديو هذا باش تقدروا انكم تطالعوا عليه، لانه كاين علاقه وطيده ما بين جوج ديال الفيديوهات. يعني الفيديو الاول الجزء الاول ديال هذا الفيديو هذا. من بعد داكشي اللي جاي غادي نديرو لي ستركتور الجبريك، غادي نحاولوا على هادشي هذا نبنيو اننا نخدموا على لي ستركتور الجبريك. غادي يبان لك بانه الفهم والتعامل مع لي ستركتور الجبريك ولا البنيات الجبريه غادي يولي اسهل بكثير الا فهمتي مزيان شنو هما القوانين ديال التركيب الداخلي، الا فهمتي مزيان شنو هما لي زومورفيزم، يعني وقدرتي انك تستوعب مزيان شنو هو الدور ديال اللومورفيزم، وامتى ممكن انني نخدم في سونس واحد، امتى ممكن انني نخدم غير في لونسومبل اف دو او، امتى ممكن انني نخدم في لي دو سونس. يعني هادشي كله راه مهم بزاف، وكيقدر انه يحل بزاف ديال المشاكل في لي زيكزارسيس. غادي نحاول لكم ممكن اننا نديروا واحد لا فيديو اللي نخصوها التمارين نخدموا فيها، التمارين اللي غادي نشوفوا كيفاش ممكن اننا ننزلوا هادشي هذا اللي قريناه في دي زيكزارسيس. من بعد نقدروا ندوزو لي ستركتور الجبريك ولا البنيات الجبريه. اذا هنا غادي نسالوا هذا الفيديو هذا، الى اننا نشوفوا ان شاء الله فيديوهات اخرين. الى اللقاء.